السلام عليكم الإخوة والأخوات، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي على التأخير، كنت في وعكة صحية. يلا وليت شوية الحمد لله. اليوم غنشوفوا تمرين في الوورد، المهم فيه واحد ميكساسيون ديال بليزيوغ زوتي، لا ميز ان فورم، لا ميز ان باج، كذلك لانسيرسيون دي فورم اي دي زيماج. غادي هو هذا الموديل اللي كتشوفوا عندي، هو هذا. دونك على بركة الله غادي نشوفوا لي كيسيون اللي عندنا. أول شيء خصنا لو تكست اللي غنخدمو به. أول حاجة غادي نكتبو لو تكست. بالنسبة لو تكست هو هذا. Normalement, نشوفوا les questions. La première question, la mise en forme de premier paragraphe. Donc, غيكون فيها la police century gothique, la taille 24, gras, petite majuscule, centré, bordure ambrée. Et style de trait, كيما شفتوا هذاك le trait, الشكل ديالو, et largeur de 1/4 point. نشوفوا هاد la question هادي، نرجعوا للنص ديالنا. Donc le premier paragraphe هي le paragraphe اصلا هاد le texte فيه 3 paragraphes. Donc le premier paragraphe هو le titre World Wide Web. غادي نسليكسيونيو le premier paragraphe. غادي نبداو بلا بوليس هي الاولى. غادي نمشيو لا ليست بوليس، لا ليست بوليس. غادي نختاروا لا بوليس سينتوري غوتيك. بالنسبه اللي ما بغاش يقلب عليها هنا في لا ليست، يكتب الحروف ديالها الاولى اس او ان تي. دونك هي طلعت سينتوري غوتيك. غادي نكيكي لها، هي عطاتني هذا لو شونجمون. بالنسبه لا طاي، غنتقل لا طاي، غنختار 24 plus le gras. Je clique sur G et le format petite majuscule. Et donc غنتقل la suite ديال police. Donc le gros police تتمة ديال police. Donc vous avez ici la boîte de dialogue petite majuscule. كنكوشي هاد l'option هاد la case petite majuscule et je clique sur le bouton OK. Très bien. ننتقل لسؤال آخر، هو c'est bordure ambrée. Bordure ambrée. Donc toujours le même paragraphe، le premier paragraphe. غادي نمشي ننتقل لجروب paragraphe في لو بوطون، في لا فلاش ديال bordure. كنكليكي فيها وكنختار bordure et trame. premier onglet ديال لا boîte de dialogue bordure. غادي نختار لو تيب اول حاجه ombre، يعني ان لونكادرومون غيكون على شكل فيه الظل. l'ombre هو الظل. alors je clique sur le type ombre. لو ستيل غادي نختار من لا ليست هنا لو ستيل اللي بغيت انا، هو هذا. دونك فوالا هو هذا. جو كليك على هذا لو ستيل. بالنسبه لارجور ها هي كاينه هنا. largeur c'est normalement c'est de 1/4. donc غنختار 2/4. voilà, j'ai terminé l'opération et je clique sur OK. très bien. كما كتشوفوا هي عطاتني هذا الشكل ديال بوردير. très bien. شوفوا سؤال اخر توجور في البروميير باراغراف. اذا غننتقل لابارتي ترام، ترام دو فون، يعني الخلفيه، الخلفيه ديال الاطار. ستيل كادرياج كلير avec une couleur orange accentuation 2. اللي عنده وورد قديم غيلقى بلاصه اورانج اكسنتوياسيون 2، غيلقى بلاصتها روج اكسنتوياسيون 2. ده اختلاف ما بين الوورد 2016 و 2010. جاوبوا على هذا السؤال هذا. اذا نمشيو للوورد. دونك نسيت واحد الحاجه ما درتهاش، هي سونطري. دونك حتى هي كانت في السؤال. دونك غادي نسونطري هاد لو باراغراف تجيني الوسط. الوغ توجور في لو جروب باراغراف باش نديرو الخلفيه على شكل كادرياج غادي نمشي لا ليست ديال بوردور، بوردور اي ترام. بعد غنتقل لونغلي ترام دو فون، سي التروازيام اونغلي ترام دو فون. دونك هنا كنلقى
ماشي رومبليساج الا كنتي تاخذ لون. اذا حنا بغينا ان ستيل يعني على شكل مربعات، بالنسبه للستيل حنا سميتو كادغياج. غادي في لا ليست ديال ستيل، غادي نكليكي وغادي نبقى نهبط نديفيلي حتى لاسونسور حتى لتحت، غيبانوا لي ستيل اسماء اخرى. غادي نختار كادغياج كلير. بالنسبه لا كولور باغ ديفو هو لو نوار، دونك عطاني الكولور بغينا حنا اورانج اكسنتوياسيون 2، دونك غنكليكي تحت منا في كولور. بالنسبه لاورانج اكسنتوياسيون 2 ياد. دونك بالنسبه اللي عنده الوورد 2010 غيلقى سميتها اورانج، ولا 2007 روج اكسنتوياسيون 2. دونك بحال غير هادي شويه غادي للاورانج والاخرى غادا شويه الحمراء. دونك كنكليكي على هذا اللون هذا اي جو كليك سور اوكي. اذا كي تلاحظوا هي عطاتني هاد لا ترام avec le style quadrillage clair. Très bien. سؤال آخر. Retrait à gauche et à droite de 4 cm avec un espacement après de 36 points. هادشي كامل يمكن لي نديرهم في l'onglet disposition أو لا في الفورما دو باراغراف. دونك نمشي نخدم بطريقة اللي عادية، كنمشي للتتمة ديال باراغراف. بالنسبة لي غوتري هما هادو، غوتري avant le texte et après le texte. Donc خاصني ندير فيهم 4. Alors je mets ici avant le texte c'est 4 et après le texte 4 زائد l'espacement avant ما غنقيسوش، غنبدل غير l'espacement après. إذا l'espacement après غادي ندير فيه la taille 36 et je clique sur OK. إذا عطاتني أنا دخل لي الإطار مابقاش طويل، دخل لي من هاد الجهة اليسار مسافة 4 سنتيمتر، من الجهة اليمين 4 سنتيمتر، وزاد لي l'espacement après le paragraphe مسافة ديال 36 points. Très bien. On passe à une autre question. La mise en forme de deuxième paragraphe. الفقرة الثانية. Police Tribouchi MS la taille 13 et gras. Justifié. Puce en étoile, l'espacement avant de 48 points et après de 36 points. Interligne de 1,5 ligne. نشوفوا وحدة بوحدة. ننتقلوا لو تكست ديالنا. لو باراغراف الثاني هو كيف دام اون ابل حتى لين هيبر تكست. غادي نسيليكسيوني هذا لو باراغراف. نبدا بلا بوليسيه الاولى. غنمشي لا ليست كاليبري، دونك غنكليكي فيها في لا ليست. دونك تريبوشي، دونك هو عطاني كنختارها ولا جو فاليد بار لا توش اونتري. لا تاي 13 نجي هنا نختار، ما عنديش 13 مي غادي نكتبها مانيوالمون. داكور. Le gras, je clique sur G. Plus justifier. Alors, justifier هو كاينه في الجروب باراغراف. هذا الكاتريام بوطون كنختار justifier. C'est un alignement اللي كيقاد ليا نفس الطول بالنسبه لي بالنسبه لاطاي بانت لي صغيره غندير لها لاطاي 14. ما غاديش ندير 13 جاتني صغيره. دونك جو في ميتر 14. Très bien. Puce en étoile. إذا puce فين كاينة؟ la puce en étoile كاينة في الجروب باراغراف. في هاد لا ليست هادي اللي فيها puce كنكليكي. دونك l'étoile هي هادي سميتها puce en étoile. كنكليكي على هادي هي خرجت لي واحد لا puce في الجهة اليسار، يعني liste en puce. Espacement avant de 48 points et après de 36 points avec l'interligne de 1,5 ligne. إذا هادشي كامل كاينة في لو جروب باراغراف. غنمشي للتتمة ديال الباراغراف. L'espacement avant شحال قلنا هو 48. Alors غادي نأوغمونتي l'espacement 48 et l'espacement après غادي ندير 36. بالنسبة للانترلين 1.5. دونك غادي نشونجي هنا الانترلين. الانترلين هو المسافة ما بين لي لين، تقريبا مسافة ديال 6.5 يعني 1.5 يعني هي 6.5. et je clique sur OK.
تلاحظوا معايا ها هي كبر الانترلين كذلك les espacements. Très bien. On passe à une autre question. Troisième paragraphe, on fait à la police Georgia, la taille 14, italique, justifié, l'internet de 1,75 lignes. إذا نحاول نجاوبوا على هذا السؤال. نمشيو الفقرة الثالثة كتبدا بلو برانسيب غادي نسيليكسيونيها. غادي نبدا بلا بوليس. غنمشي لا بوليس، كليكي في لا ليست ديال بوليس جورجيا جي او هي طلعت كنفاليدي بونطري. لا تاي 14 كليكي هنا نختار 14. ايطاليك غادي نكليكي على اي. Justifier, c'est le bouton des justifiés qui se trouve dans le groupe paragraphe. Justifier. Interligne 1.75 غنمشي للتتمة ديال الباراغراف، لا فليش ديال الباراغراف. انترلين 1.75 دونك ما كتعطينيش لان خصني نكتبها هنا. نكتب 7.75 في الاخر 1.75 et je clique sur OK. Très bien. Voilà, انا ساليت هاد لا ميز ان فورم. Très bien. ندوزو مرحلة أخرى. سؤال آخر. mise en page colonne de troisième paragraphe. بمعنى أن الفقرة غادي تقسم على شكل أعمدة. نورمالمون غنقسموها على جوج أعمدة avec une ligne séparatrice. يعني غيكون بيناتهم هذوك الأعمدة واحد الخط كيفرقهم. Donc, transformer le troisième paragraphe en deux colonnes avec une ligne séparatrice. إذن déjà غنرجع للتكست ديالي. Le paragraphe هو déjà sélectionné. Donc خاصك ضروري تسيليكسيونيه. الوغ بالنسبه كيفاش نحولوا فقره على نقسموا على شكل اعمده او لي كولون. كنمشيو لونغلي ديسبوزيسيون. بالنسبه اللي عنده وورد قديم غيلقى ميز ان باج بلاص ديسبوزيسيون سي ميز ان باج. ديسبوزيسيون في لو جروب ميز ان باج غادي تلقاو كولون. دونك كاينه 1 2 3 غوش دروات اوتر كولون. في حالة ما اختاريت دو من هنا يعني دو كولون نورمالمون غادي تلاحظوا ان الفقرة ما عطاتنيش دو كولون، بقات اون سول كولون. علاش؟ لان نقول لكم واحد المسألة مهمة. قبل ما ندير لو كولون خصني نرجع للكولون وندير 1 باش كنرجعها كما كانت في الاول. كنعاود غينيسياليزي لو باراغراف لان ما عرفش هو فين كتسالي الفقره هنا. اذا انا في النهايه ديال الفقره ما درتش واحد لونطري. دونك خصني نجي نكليكي هنا في لا ليست في لا فان او في لا فان ديال الباراغراف ايسي ورجع السطر بلا توش اونطري. كنبك على لا توش اونطري باش كنحدد ان هنا راه سالات الفقره. دابا نعاود غنسيليكسيوني لي دو باراغراف وغادي نمشي باردون الباراغراف التروازيام باراغراف غنمشي الكولون. الا اختاريت دو غادي يعطيني دابا دو كولون. فوالا قسم عليا دو كولون. اذا خاص ضروري تكون ديجا درتي اونطري من بعد الفقره. عاد يمكن يعطيك تقسيم ديال الفقره على شكل اعمده. اذا غادي نلغي العمليه ب1 لان هاد باقي ما جاوبتش على السؤال لان ما جانيش خط بيناتهم يعني اون لين سيباراتريس. غادي نرجع 1 كما كانت وغنمشي للكولون وغادي نختار اوتر كولون. لوبسيون اوتر كولون اللي فيها دي بارامتر باش الا بغيت نموديفي لي كولون. هنا كتلقى اما تخدم بهادو اللي فوقانيين بريديفينيغ او لا هنا كتكتب العدد او لا كتكليكي على فلاش كيرجعوا مثلا جوج. وهنا كنكوشي لوبسيون اللي سميتها لين سيباراتريس كنكوشيها كنأكتيفيها. دابا اون فوا ندير اوكي غادي نلاحظوا ها هي تقسمات ليا الفقره على جوج ديال الاعمده وبيناتهم ان تري سيباراتور ولا اون لين سيباراتريس. فوالا هادشي اللي بغينا حنا في هذا السؤال هذا. نشوفوا سؤال اخر. انسيري اون ليترين او troisième باراغراف. ليترين هو ذاك الحرف الكبير اللي كي اوكوبي كيشغل بزاف ديال السطوره. بالنسبه لليترين غيكون فيها لا بوزيسيون دون لو تكست et avec la hauteur de 2 lignes. يعني غتاخذ جوج ديال السطوره في الارتفاع ديالها.
إذا باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نمشيو للفقرة الثالثة. ديجا هي سيليكسيوني ما نحتاج نسيليكسيوني. غادي نمشي لونغلي انسيرسيون. جو كليك سور انسيرسيون. الجهة اليمين كاينة الجروب تكست. في الجروب تكست فوالا ها هو كاينة واحد البوطون ديال ليترين هو هذا اللي فوق من كلمة تكست. دونك كتختاروا اوبسيون دو ليترين. اوبسيون دو ليترين. Très bien. خرج لكم هاد لا بواط دو ديالوغ. غادي تختاروا هنا دون لو تكست. كتكوشيو هاد لوبسيون دون لو تكست اولا كتاكتيفيوها. بالنسبة هنا كتعطيني لاوتور يعني شحال الارتفاع. إذا أنا خصني جوج غادي نرجعها دو. اي جو كليك سور اوكي وكنشوفوا لا ليترين غاية تبان لكم هنا فهاد لا بارتي لو ديبي ديال الباراغراف. Très bien. On passe à autre chose. Une autre question. Dessiner une forme devant le troisième paragraphe. يعني غنرسموا واحد الشكل هندسي فوق normalement c'est pas le troisième هنا كاين خطأ. C'est le deuxième paragraphe. C'est le deuxième. هنا خطأ مطبعي وصافي. إذا deuxième paragraphe خاص يكون فيها هذه خاصها تكون deuxième ماشي troisième. deuxième paragraphe خاص يكون فيها فوق منها غيدير فيها واحد الفورم كاري كورني. كاري تيكون من الجنب بحال اللي متني بحال اللي فيه واحد التنيه. devant le deuxième paragraphe. On va appliquer à cette forme le style de thème سميتو effet discret orange 2 accentué واللي عنده version قديمه effet discret orange 6 accentué على حسب la version اللي عندكم ديال الوورد. Et on va positionner cette forme derrière le texte. يعني هاد لا فورم غترسم غترجع تحت من لو تكست. نحاولوا نجاوبوا على هاد الاسئله هادي. دونك اول شيء غادي نمشي نبين الفقره الثانيه هي هادي. دونك هي هادي اون ابل. الوغ في لو جروب في لونغلي انسيرسيون دونك كلشي كيتواجد في لونغلي انسيرسيون. عندنا فورم كنكليكي في لا ليست فورم. هنا في الجروب ديال فورم دو باز كاين هنا هو هذا اللي سميتو كاري كورني. دونك كنكليكي عليه كنحاول نحط لا سوري فوق كتعطيني بحال البلوس فوق الفقره شي شويه من الجهه اليسار في الكوان ديالها ونحاول نبقى نتكي على لا سوري بلا ما نرخي بحال هكا ونرسم مستطيل اللي غيكون كيجي فوق من الفقره الثانيه. فوالا سي كوم سا صافي انا رخيت. بعد غادي نطبقوا ان ستيل دو تيم. هما لي ستيل دو تيم نورمالمون هما لي كولور اللي كيجيو مع الوورد. دونك كاينه في لو جروب. الوغ كتلاحظوا واحد المساله ان اي فورم ولا صوره انسيريتيها كيخرج معها لونغلي فورما. دونك هذا ديما تيكون اكتيفي سينو خصكم تاكتيفيو. الوغ هنا كاينه في لو جروب ستيل دو فورم. دونك كاين هنا بزاف ديال الستيل كنكليكي في هاد لا ليست. ها هو عندي سميتو effet discret orange 2 accentué. دونك كنكليكي على هاد لو ستيل هو طبق ليا هاد لا كولور. من بعد غادي نبوزيسيوني سيت فورم ديغيغ لو تكست يعني خصها ترجع تحت من لو تكست. التكست دابا مابقاش كيبان التكست يطلع الفوق. اذا غنوريكم جوج طرق. الوغ شوفوا توجور في لونغلي فورما لو جروب اورغانيزي اللي جا على اليمين فيه بوطون reculer لا فليش ديال reculer. دونك فيها تكست او دوسو. تكست او دوسو مقصود ان التكست غيرجع الفوق. تكست او دوسو دونك غنختار تكست او دوسو. اون فوا نختار تكست او دوسو غادي تلاحظوا معايا ها لو تكست ها هو رجع الفوق اوتوماتيكمون لا فورم رجعت لتحت. العكس ديالها هي افونسي توجور في لو جروب افونسي كاينه في الجروب اورغانيزي افونسي لا فليش ديالها تكست اون دوسو. تكست اون دوسو يعني تكست لتحت. اذا الا كليكيت على هاد تكست اون دوسو رجعت ليا لا فورم للفوق. تكست رجع لتحت.
Donc, كاين اللي يخدم reculer بهذه الطريقة. Reculer la flèche de reculer texte au-dessus. اللي وريتكم دابا. Reculer texte au-dessus. أو لا تخدم بلو بوطون habillage اللي كاين حتى هو في organiser. Le bouton habillage. تبان لي عنده الوورد القديم غتلقاو سميتو renvoyer à la ligne automatique. بلاص habillage غتلقاو نيت حدا position حدا reculer. سميتها renvoyer à la ligne automatique. Donc كنكليكيو على habillage كنختارو derrière le texte. Derrière le texte كاينه devant le texte يعني الفوق. Derrière le texte هي لتحت. إذا اختاريت derrière le texte. Très bien. On passe à une autre question. Dessiner une forme devant le troisième paragraphe. Dessiner la forme rectangle à coin arrondi devant la troisième paragraphe. من بعد غادي نابليكيو à cette forme un remplissage transparent يعني ما يبقاش عندها الخلفية. Un contour noir يعني إطار بالكحل. Avec une épaisseur de 2/1/4. غادي نشونجيو لا l'épaisseur يعني السمك ديال الخط. Et une lumière de couleur ديالها orange lumière de couleur accentuation de 8 points. Donc بالنسبة هادو سون دي فورما غادي نشونجيوهم. بالنسبة لهاد هاد لا فورم rectangle à coin arrondi. Coin arrondi مقصود بها زاوية دائرية ماشي زاوية قائمة. يعني مستطيل بزوايا دائرية. إذا غادي نرجعوا النص. troisième paragraphe هي هذه اللي كتشوفوا. إذا غادي نمشي لونغلي insertion forme. ها هما لي ريكتانغل. هو الثاني في الترتيب على اليسار. rectangle à coin arrondi. كنكليكي. غادي نحاول نحط السوري في هاد لا بوزيسيون هادي. فوالا. on tracer un rectangle فوق هاد troisième paragraphe. نحاول نكبر شوية كولون كذلك على اليسار اليمين. فوالا. بعد ما رسمت لا فورم غادي نطبق واحد الغومبليساج ترونسبارون. إذا في لو جروب ستيل دو فورم كاينه غومبليساج كاينه البوت بانتور ها هو. دونك ترونسبارون مقصود يعني بدون لون. هي اوكان غومبليساج. كنختار هادي اوكان غومبليساج. اذا لا لاحظتوا معايا هي تحيد لها الخلفيه. بالنسبه للكونتور غادي نمشي توجور لنفس تحت من الغومبليساج كاينه كونتور. كنختار نوار. هو الاول. بعد خصني ليبيسور السمك ديالو 2/4. كنرجع عاوتاني لا فليش ديال كونتور épaisseur دونك فيها 1 كنرجعها 2/4 2/1/4. تري بيان. من بعد عاوتاني غنرجع باش ندير لوميير هو الضوء. غنمشي تحت من الكونتور كاينه افي عاوتاني كنمشي لوميير اللي بغيت هي هادي سميتها lumière de couleur accentuation de 8 points. دونك غنختارها. اذا لاحظوا معايا هي عطاتني هذا الشكل. اذا خرج ليا بهذا الشكل. تري بيان. اذا كتشوفوا ان لا فورم جات فيه واحد لوميير في الجناب ديالو كتبان. دونك فوالا كوم سا. اضاءه الا بغيتو تزيدوها في لي فورم. شوفوا سؤال آخر. سؤال المرحلة التاسعة. انسيري دو زيماج او ديبي. يعني في البداية النص غادي نضيفوا جوج ديال لي فوتو. لي فوتو سميتهم شاط 1 et شاط 2. انسيري لي دو زيماج شاط 1 et شاط 2 au début de texte. من بعد on va appliquer la largeur 4,5 aux deux images en gardant les proportions. المعنى بان ما خصكمش تقادوها بالسوري لان بالسوري تقدر تخسر لك لا كاليتي ديال ليماج. خص يمشيو بجوجهم. الا شونجيتي العرض الهوتور اوتوماتيكمون كتشونجا تلقائيا.
العرض كيسموا لارجور وبالنسبه للارتفاع هو لاوتور. اذا غنشونجيو غير لارجور هو 4.5 بدون ما نقيسوا هذوك الجناب ديال ليماج. بعد غنفا ابليكي لو ستيل ريكتانغل اروندي ريفليشي. هذا ستان ستيل كاينه تما مع لي زيماج بالنسبه لجوج تصاور. بعد on va déplacer l'image chat 1 à gauche du premier paragraphe و chat 2 غتكون à droite du premier paragraphe. نحاولوا نديروا هذه العمليه. غادي نمشيو لو تكست ديالنا، نرجعوا في البدايه، نكليكو في البدايه، غنمشيو لانسيرسيون. مشيت لانسيرسيون ايماج. عندي انا ليماج مسجله في دوسي ايماج. الوغ ها هي الشرط واحد، غنكليكي عليها et je clique sur insérer. Donc l'image هي جاتني، جات في الحجم كبير. On va appliquer la largeur 4,5. بالنسبه largeur toujours l'onglet format ما نشونجيش. اذا سي لو جروب طاي جا على اليمين، كاينه largeur هي التحتانيه، دونك اللي فيها 13.23 كنكليكي فيها ونكتب فيها 4.5 سنتيمتر. اون فوا ندير اونطري غادي تلاحظوا تشونجا معها حتى لاوتور، رجعت تلقائيا 3.15. هي عطاتنا هاد لا ديمونسيون هذيك مناسبه. غادي نحولوها ريكتانغل، يعني نطبقوا فيها لو ستيل ريكتانغل اروندي ريفليشي. لي ستيل ها هما كاينين في الجروب ستيل. الجروب ستيل هو هذا، دونك كاين بزاف. الا كليكيتو في هاد لا فليش هذيك يعطيكم بزاف الاشكال. دونك نقلبوا على هذا لو ستيل، هذا هو هذا سميتو ريكتانغل اروندي ريفليشي. ملي كتكليكيو كتشوفوا ليماج هي رجعت على شكل ريكتانغل زوايا دائريه. وغادي نديروا له نديبلاسيوها الجهه اليسار. كتعرفوا بان ليماج ما كتبغيش تحرك بار ديفو، اللي واخا نبغي نحركها كتخسر التكست. اذا انا كنجرها، دونك في هذه الحاله باش نحركها خاصني نمشي لونغلي توجور في لونغلي فورما. عندنا ابياج في الجروب اورغانيزي كاينه ابياج، كنختاروا دوفون لو تكست. توجور لا بغيتي ديبلاسي ليماج خذ هاد النوعيه ديال لابياج، سي سميتو دوفون لو تكست. دابا الى حركت ليماج دونك كتحرك تلقى دونك بسهوله. ها هي تحركت ليا لبركت وجريتها، دونك انا نجيبها في هاد لا بوزيسيون. فوالا سي كوم سا. نكليكيو في لو فيد باش نحيدو لا سيليكسيون ليماج. نعاودو نفس العمليه بالنسبه ليماج شات 2. اذا نكليكيو على انسيرسيون ايماج، دونك نكليكي على شات 2 اي انسير. نمشي لارجور راه كاينه الفوق، نكليكي فيها ونكتب فيها 4,5 اونطري. نمشيو لو ستيل سميتو ريكتانغل اروندي، ها هو كاين هنا ستيل اروندي. بعد نمشي للابياج دوفون لو تكست. بالنسبه للناس اللي عندهم وورد قديم ما تلقاوش ابياج، غتلقاو سميتو غونفايي على لين اوتوماتيك وورد 2010 ولا 2007. دونك غادي نحاول ديبلاسيها مانيوالمون كوم سا الجهه اليمين. فوالا انا جاوبت على السؤال ديالي. نزيد نحرك شي شويه هكا. تري بيان. ندوزو سؤال اخر. انسيري اون ايماج استامبي. ايماج استامبي المقصود بها هي صوره باهته، اللون ديالها باهت، يعني ترونسبارنت، لا كولور ديالها ترونسبارنت. ليماج سميتها انترنت، حتى هي غتلقاوها غنصيفطها لكم. غادي يكون عندها لارجور، on va l'appliquer la largeur 5 cm à cette image en gardant les proportions. On va déplacer cette image vers le milieu du troisième paragraphe. نحاول نجيبوها في الوسط ديال الفقره الثالثه اللي فيها لي كولون. وغادي نديروا لا لاكسيون سميتها غوني سيت ايماج على فورم إليبس. غوني معنى ان ليماج غترجع على الشكل هنا هو إليبس، يعني شكل دائري او شكل بيضاوي. ليماج ما تبقاش مربعه، ترجع دائريه او بيضاويه. ممكن تاخذ اي شكل، كاين تلقى قلب، تلقى نجمه اللي يعجبك. انا عطيت مثلا الشكل دائري.
appliquer à cette image une couleur estampée غادي نردوها اللون ديالها باهت ومن بعد غنرجعوا ليماج derrière le texte غادي ترجع تحت من le texte. اذا على بركه الله غادي نديروا جاوبوا على هذا السؤال. نمشيو لو تكست ديالنا. دونك insertion غادي نمشي لإيماج. دونك ليماج هي اسم تاع انترنت انا كليكيت عليها غندير انسيري هي جات. هاد ليماج هادي غنمشيو نبدلو لها لا طاي غنمشيو للطاي لارجور. دونك لارجور هي التحتانية كليكي فيها وندير 5 نطابي 5 اونطري. الوغ ليماج غيكون عندها حاجة أخرى هي غادي ديبلاصا vers le milieu du troisième paragraphe. غادي نمشيو لابياج أول شيء ابياج devant le texte باش نحركوها. دابا إلا حركتها راه غتبقى تحرك. غنهبط شوية لاسانسور نحاول نجيبوها في لو ميليو. دونك ممكن نحطو السوري فوالا هي جاتني في هاد لا بوزيسيون هادي هي الوسط تقريبا الوسط ديال لا فورم ديالنا أو التروازيام باراغراف. إذا غونيي سيت إيماج à la forme ellipse. دونك غادي نحاولوا نقطعوا على شكل دائري. إذا في الجروب تاي كاينه لا ليست غونيي. دونك كاينه لا ليست غونيي. دونك كنكليكو على لا فليش باش كتعطينا اشكال اخرى اختيارات اخرى. كنلقاو هنا غوني على فورم. دونك الشكل اللي بغيتي تقدر تاخذه. بالنسبه لي انا بغيت الشكل دائري هو هذا إليبس. دونك غنختارو فوالا ها ليماج رجعت على شكل دائري. تري بيان نعاودو العمليه. دونك قلنا مشينا لا ليست ديال غونيي à la forme اختارينا لا فورم إليبس أو لا فورم كيقولوا لا فورم أوفال يعني شكل بيضاوي. تري بيان. ندوزو كيفاش نردو هاد ليماج لا كولور ديالها استامبي يعني اللون ديالها باهت. دونك غادي نمشيو على اليسار ديال لونغلي فورما كاينه كولور. دونك كولور كنكليكيو كنختارو في هاد لا بارتي ديال غوكولوريي كاينه هنا استامبي. دونك كنختارو هاد اللون هذا. دونك كتلاحظوا ليماج رجعت اللون ديالها باهت. تري بيان. بقات لي اخر عمليه كيفاش غادي ندير ليماج نحولها ديغيغ لو تكست سواء تستعمل ريكولي او لا ابياج اللي بغيت. نوريكم طريقه اخرى ان الا بغيتي تخدم بطريقه اخرى انك تجي ليماج في وسط ديالها وتكليكي بالبوطون دروا كوم سا خرج لك الموني كونتكستويل وغادي تلقاو لو شوا سميتو كوموند سميتها ميتر على لاغيير بلون. لاغيير بلون هي لتحت البروميير بلون هي الفوق. على لاغيير بلون غتلقاو تكست او دوسو يعني التكست غيرجع الفوق. دونك غنختار هادي. دونك كليكيت باليمين اختاريت ميتر على لاغيير بلون تكست او دوسو. فوالا هاهي ليماج رجعت ليا لتحت لو تكست. فوالا انا دابا ساليت التمرين. اذا في النهايه حصلت على هاد لو دوكيمون هذا. كنتمنى تعاودوا هاد التمرين هذا ان شاء الله والى حصه قادمه ان شاء الله. شكرا لكم والى اللقاء.